هاي شنو؟ بين علي الكبر، وجهي نازل وخطوط جوا عيني، وفوقها طالع لي لغلوغ. وحتى حيدر حاسته متغير، مو مثل قبل، قايم لا يغازلني لا يسولف وياي، بس لا وصلت للنهاية. ها حيدر، هاي هنا قاعد؟ لا، هناك واقف، ما تشوفيني قاعد هنا؟ شو متغير هواي عن قبل حيدر، وين كلامك الرومانسي وحكاياتك الحلوة؟ خلصت شكر وحكاياتي صارت مرة. حيدر، أريد أسألك سؤال وأريدك تجاوبني بصراحة. اسألي. حبيبي، أنا متغيرة؟ يعني شكلي متغير؟ نفس الشهرة من يوم يومك، بس شي متغير بيك. شنو حياتي؟ قول، لا تخجل، أنا أحب أسمع منك. أنا أقول لك شعرك مشيب وقصتك طالع بيها خطوط وحواجبك تقطمت وعيونك صايرة مثل الباندا جواها سود وصايرة عديمة الشفة وجسمك مستطيل. تريدين أكمل لو كافي؟ ورغم انه انت جرحت مشاعري، بس اني هم اقول هيك. لعد حيدوري، اعطيني فلوس خل اسوي تجميل. فلوس؟ انت صدقتي انا قلته؟ ولك انت جميلة الجميلات، حلوة الحلوات، مستطيلة المستطيلات. ها هم قلت مستطيلة، انا ما علي، لازم اسوي تجميل، اريد فلوس. لا، مستطيل واحد يقعد وياك، خل اطفر. اويلي يابا، مو نسوان جلاتين، واني قلبي حنين. لا يا أدب سوس، ماكو مرة تلزمك؟ لا ماكو، تعالي الزميني انتي. شوف شوف شلون يصجم ويتغازل ويا البنات، وياي شاد وجهي تشينكو. اني لازم اسوي تجميل، يعني لازم اسوي تجميل. وين كنت يا وجه الكشمشة المكرمشة؟ بالطرمة قاعدة، قابل وين كنت؟ وبعدين عمه شنو هذا التنمر؟ على اساس انت ما مكرمشة. ولك احنا نسوان قبل الوطنية ترمش واحنا ما نكرمش، مو مثل كان 5 سنين وتتعقجن. اوف عمي، القاها منك من ابنك، خل اروح اقعد بغرفتي احسن. حيدر شكله كره شكلي، وعمتي تصنف علي، والنسوان يا هل تشوفني تقول لي عدلي نفسك، والتعديل يراد له فلوس، وحيدر ميبسها وشابس ومكبوس. ما بقى عندي بس ذهبي، خلي اروح ابيعه واسوي بالفلوس تجميل. هاي شلون صدفة؟ مريم قبالي. هلو عيني سندس، شلونك؟ صدق خوش صدفة. هلو بيك حبيبتي. ولك مريم الصايرة ايش دايرة؟ ليش هيك خربانة؟ هو قابل بيدي غير حكم العمر، لازم نكبر ونشيب ونعجز ونخرب. لا عيني بعدك صغيرة، بس غير انتي هاملة نفسك. النسوان يومية عملية تجميل، وحدة تنفخ، وحدة تشفط، وحدة تفلر، وحدة تبوكس. جنك بقلبي، تدرين اريد اسألك سؤال، ردت اعدل وجهي، شو تقولين ايش قد يكلف؟ أنا أقول لك إذا سويتي تجميل يم دكتور دريد زلاطة اللي صحي الزقاطة، بس فيلر وبوتوكس وشد للوجه وإزالة الغلوغ، راح تطلعين تخبلين، يعني total يكلفك 10,000. سهلة، 10,000 دينار مقدور عليه، أصلا أنا محضرة 150,000 لأن توني بعت التراك الذهب مالي. ولك يا مصخم، 10,000 دينار شنو؟ 10,000 دولار. يمه، يعني دفتر أصلح بيه وجهي. لا ايش عبالك، الشغلة سهلة، هذا الناس تلزم عليه سرة، ومو كل الناس، بس الناس الراقية. انتي روحي شوفي لك صالون، حفافة تعدل وجهك، او اقول لك روحي جيبي لك خلطة من ذول العطاريات اللي بالسوق، واذا كلش فقورة اخذي فوح التمن وخليه على وجهك. على كيفك عيني بنت العز، الله يرحم ايام زمان قبل الغسيل كان وجهك كأنه ابو جحيل. غسيل، تشحيم، تنشيف، اهم شي جيوبنا مليانة ووجوهنا حليانة والفقر ما يلتقي ويانا. ومن ناحية الغسيل، انت سامعة المثل اللي يقول ما تايت للغسيل ما فيش مستحيل؟ هذا الصالون خوش مسوي عروض مال عيد، خل افوت واسألهم ايش عندهم ما عندهم. مرحبا، شفت عروض مال عيد حاطيها على الباب مال الصالون، ردت استفسر عنها اكثر. يا حبيبتي قصدك عرض العيد بشفايف توريد، حواجب 3D، إزالة الهالات السود تحت العين، وأبر بوتوكس، والمفاجأة الكبرى هي عمل الشفة الروسية بالفيلر. واو، رهيب هذا العرض، بس ما قلتي لي شقد يكلف؟ حبيبتي، هذا العرض يكلف 50,000، وعندنا عرض يجنن اسمه العرض الملكي يكلف 100,000، يعني يسوي الشغلات double، double فيلر، double tattoo، double توريد. واو، يا رخص الرخص، هاي الأسعار الزينة. اي حبيبتي، اسعارنا مناسبة وصالوننا يدعم الفقراء والمستفقرين. زين، أقدر أسوي هسه هذا العرض وأبو ال50 أريد. إيه، ليش لا؟ يلا تعالي تفضلي خنبلش. مساء الخير. مساء النور. هاي من الوصلة اللي تقطع فايتة علينا؟ بس لا قرايبي انت واني ما ادري. ليش، مرتك مو وصلة؟ ايه، مرتي وصلة، بس وصلة مال مسح. لا يا حيدر، ما حبيت منك هاي الحكاية، هيش تحكي علي؟ قولي غيرها، يعني انت مريم؟ مستحيل. لا عيني، ماكو شي مستحيل بهالوقت، الفلوس تسوي العجوز عروس. تعي يا عروس اقعدي بصفي، خلي ملي عيني بشوفتك وهذا وجهك الحلو. هسه قام يطلع كلامك الحلو، قبل بوجهي القديم كنت ميبسها وياي. لا عيني، ما اقعد يمك، اني راجعة تعبانة وجوعانة، اروح اسوي لي لقمة اكلها. هلو عمي. هلا بنيتي، ولك هاي الصايرة قلوبي ضوي، قوزي مشوي، كنافة وبقلاوة وتنقط حلاوة. كافي عمي، جوعتيني، مو وقت صبغك، خل اسوي لي لقمة اكلها، ميتة من الجوع. وصفة كنتي الحورية ما تطبخ بيدها، أنا هسه اسوي لك أكل وصعد لغرفتك. معقولة عمة تسوي لي أكل بيدها؟ شنو السالفة يا معاودة، قولي غيرها. اي معقولة، ليش لا؟ ولك كل هالجمال وتريد تطبخين؟ وروحي 5 دقايق واجيب لك الاكل، بس بشرط قولي لي منو اللي مغير شهرتك، انا هم اريد اغير. مو عساس انت الوطنية ترمش ووجهك ما يكرمش؟ يما، هاي بالمشمش. عمة، إذا أكل ودلال أنا وديش بيدي. الله يوفقك بنيتي، روح ارتاحي، روحي هسه اجيب لك الاكل. عجيب، هذا العرض أبو ال50,000 خلاهم طايرين بجمالي، لعد لو مسوية العرض أبو ال100 كان صاروا عبيد إلي. أروح أسوي العرض الملكي على مود جمالي يصير فلكي. مرحبا عيني، ردت أسوي العرض اللي قلتي لي عليه، العرض الملكي. مرحب قلبي، بس مو هذا العرض الملكي خاف يصير over عليك. لا حياتي، أنا أريده، وعلى قولة المثل اللي يقول كلما ازددت جمالا ازددت دلالا. بكيفك حياتي، تعال تفضلي خل نبدي. عزة، هاي شنو سعلوة فاتت علينا؟ يما، اقرا المعوذات بلكي تنصرف. هاي شبيكم تشاقون؟ مو أكيد ما عرفتوني، أنا مريم جميلة الجميلات. ولك يا جميلة الجميلات، انت صرتي تاتا بدون تايرات. يقول لك كل شي زاد عن حده انقلب ضده، مو حويده؟ اي صحيح يما، خلينا نقرا المعوذات بلكي تنصرف. بسم الله. لا.